السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى إن شاء الله تكونوا جميعا بخير وبصحة وبسعادة. النهاردة يا جماعة في الفيديو ده هنشوف إزاي هنعمل الجانب بتاع القطة اللي إحنا كنا نحتناها في الفترة اللي فاتت. واللي ما شافش يعني طريقة النحت ممكن يبص بصة على البطاقة اللي هتظهر فوق دلوقتي حالا. أول حاجة بنعملها عشان نعمل أي جانب طبعا يا جماعة إن إحنا نعمل قاعدة للشكل اللي هنعمله، نثبت الشكل عليها. انا عملت طبعا القاعده اللي انتوا شايفينها دي قطعه من الجبس. وعلى فكره انا عملت التأثير الصغير في القاعده بتاعت الشكل نفسه، عشان لو حبيت اصب القطه نفسها بعد كده بالقاعده تبقى القاعده فيها شكل كده، ما تبقاش مربعه وخلاص. بعد ما ثبت الشكل على البلاطه اللي انا عملتها واديت وش بلاستيك لون يعني، بدأت دلوقتي اعزل الشكل بمادة عزل كويسة. يعني أنا استخدمت هنا العزل اللي بستخدمه دايما، اللي هو الصابون السائل ووقود الديزل وزيت الطعام. بعدين يا جماعة هنبدأ بقى في أهم حاجة أو الجزء المهم اللي احنا هنشتغل فيه النهاردة، واللي احنا بنسميه في الصنعة بتاعتنا لجمة. يعني أنا النهاردة هعمل لجمة ما بين الأقدام بتاعة الشكل. طبعا أنا لما كنت بنحت الشكل يا جماعة من البداية، من أول ما خدت التصميم من الأستاذ فاتح وشفت الشكل، وأنا بدأت أشيل هم الأقدام نفسها هتتحل إزاي، هتطلع إزاي في الجانب يعني. بصراحة فكرت كتير وبصيت أكتر من مرة على اليوتيوب أدور عن طريقة يعني، وسألت بعض الأشخاص يعني القريبين مني بيشتغلوا في نفس المجال. ولكن كل الإجابات وكل الحاجات اللي شفتها معظمها يعني كانت بيستخدموا طريقة إن إحنا نصب الأقدام لوحدها أو قدمين منهم يعني أو رجلين منهم أقصد، وبعد كده يتركب تركيب الشغل يعني بتلزق بعد الصب. نفس طريقة الحصان القافز يعني للناس اللي بيشتغلوا في المهنة وعارفينه يعني. لكن أنا فكرت بصراحة وحبيت أعمل طريقة تخلي الشكل كله يطلع قطعة واحدة، يعني من غير ما يبقى فيه أي تركيبات ولا غيره. يعني لما أصب إن شاء الله في القالب الشكل يطلع قطعة واحدة ما فيهوش أي تركيبات. طبعا أنا جبت اللي انتوا شايفينه ده، ده طين أسواني مش صلصال يعني. وعملت بعد ما حددت الخطوط اللي انتوا شفتوها ما بين الأقدام، سديت ما بين الأقدام زي ما انتوا شايفين كده، أو مليت ما بينهم بالطين وسويته طبعا كويس من الخارج يعني. من الداخل أنا مش فارق معايا كتير، لكن من الخارج أنا سويته كويس. وعملت فيه العلامات اللي انتوا شفتوها أنا كنت بعملها بظهر القلم ديت، اللي هي المفاتيح أو العلامات اللي هتبقى رابط ما بين اللجمة اللي أنا بعملها ديت وما بين الجانب نفسه بتاع السيليكون. يعني ممكن حتى الناس اللي بيشتغلوا في المهنة بتاعتنا وما عملوش حاجة زي دي قبل كده ممكن برضو مش هيكونوا فاهمين أنا بعمل إيه من البداية. ولذلك أتمنى إن شاء الله تكمل معايا لغاية الآخر عشان تبقى فاهم أنا أو توصل للفكرة اللي أنا بعملها. زي ما انتم شايفين كده، بعد ما عملت الطينة بدأت أصب الجبس عليه بنفس الطريقة. عملت جزء زي ما انتم شفتوا الجزء اللي من الداخل، وبعد كده رجعت أعمل الجزء الخارجي بنفس الطريقة اللي انتم شايفينها. لو الفكرة دي نجحت يا جماعة، وأنا بقول لو الفكرة نجحت لأني أنا شخصيا أول مرة أعملها، يعني أنا ما عملتهاش قبل كده بصراحة، ولكن لو الفكرة دي نجحت مثلا هتوفر كتير جدا في الشغل اللي زي كده. يعني ناس مثلا زي اللي بيعملوا الجالب بتاع الحصان القافز، يعني أساتذتنا وإخواتنا الكبار ومعلمينا يعني، لو اشتغلوا بنفس الطريقة ديت هيريحوا نفسهم من موضوع لزق الأقدام بتاعة الحصان وكده، ويطلع الحصان مرة واحدة بصبة واحدة. طبعا دي هتوفر كتير شكلا ومتانة حتى. بعد ما عملت الجبس يا جماعة زي ما انتم شفتوا بدأت أشيل الطينة. أنا عايز يبقى الداخل هو اللي نضيف
للشكل اللي انا هشتغل عليه. يعني الخارج من بره انا مش فارق معايا، اللي هو شكل الجبس اقصد اللي انا حطيته، لكن انا عايز السطح الكويس او النظيف يكون من الداخل. ولذلك انا شلت الطينه زي ما شفتوا كده بنفس الطريقه ونضفت، وبعدين بنفس الطريقه عملت كمان حته ما بين القدمين الخلفيتين للشكل، ورجعت اشيل الطين اللي انا عملته، لان طبعا عملتها بنفس الطريقه، فانا ما حبيتش اصور لكم يعني الفكره يعني. لاني انا في الاخر عايزك حتى لو انت بتشتغل في المهنه تطور معايا. يعني ربما تكون انا عملت حاجه غلط، ممكن مثلا ناخد الفكره نفسها ان شاء الله ونطورها نعمل بيها فكره احسن مثلا. وتدعوا لي برضو، لان انا مش عارف هل انا وبصور لكم الفيديو ده او انا حتى بعمل مونتاج وانا بسجل، يعني ما كنتش لسه خلصت القالب، فانا ما اعرفش النتائج هتكون ايه يعني. فاتمنى ان شاء الله تدعوا لي ان النتيجه تكون كويسه باذن الله. بعد ما خلصت زي ما انتم شفتوا كده الصندوق اللي انا عايزه ده، ونضفته كويس من الطين اللي انا حطيتها، وعزلته كويس خالص. هبدأ اشتغل سيليكون. عملت كمية سيليكون صغيرة زي ما انتم شايفينها كده، وانا بصراحة مش هقدر افيدك في موضوع السيليكون تحط كام جرام على كام جرام. انا بشتغلش بالطريقة ديت بصراحة، يعني انا بشتغل بطريقة بلدي شوية، بشتغل بالنظر يعني. ويمكن ما تكونش صح اكيد طبعا الطريقه ديت، لكن بصرف النظر انا اصلا في الاخر ما بعتبرش نفسي شخص متخصص في الجوالب وكده يعني. فلو انت عندك اسئله في الجوالب وطريقه صنعها وكده، ففي ناس متخصصه اكتر مني بكتير جدا، انا شخصيا بتعلم منهم، ممكن نستفيد منهم يعني. لكن انا عملت صبيت السيليكون، وعملت طبقه واثنين وثلاثه بنفس الطريقه. وبعدين جبت قطعة الاسفنج اللي انتم شايفينها دي يا جماعة، بنفس الشكل بتاع الفراغ اللي ما بين الأقدام، يعني قصيتها بنفس الشكل وسقطتها بنفس الطريقة ديت، عشان ما اخدش كمية سيليكون بكل السماكة اللي انتم شايفينها ديت. يعني الاسفنج انا قبل كده جربته في قالب الأسد لأول مرة، وكنت ساعتها بقول انا هجرب ومعرفش النتيجة ايه برضو، ولكن النتيجة طلعت كويسة جدا ونجحت معايا. وعملت بيه اكتر من حاجة، ان انا اخلي الاسفنج ما بين يعني كتلة ما بين السيليكون، يعني ما بين طبقات السيليكون، عشان لو انا عندي مثلا فراغ كبير عايز املاه، ما املاش كله سيليكون واستخدم الاسفنج بس. بفضي كمية السيليكون كلها وبسويها طبعا ووزعها على المكان بتاعها. عملت الزرارين دول يا جماعة عشان أعملهم زي علامات على طبقة السيليكون اللي أنا حطيتها ديت. دي قطعة من الشمع اللي انتوا شايفينها قدامكم ديت، أنا عملت فيها زي فراغين كده، وصبيت فيها شوية سيليكون من السيليكون اللي كنت شغال بيه يعني في حاجة تانية كده، فطلعت معايا الزرارين دول عشان يعني أستخدمهم. هعمل كمان علامات كده يا جماعة بالكتر على السيليكون اللي أنا حطيته بعد ما نشف طبعا، زيادة تأكيد يعني، عشان الزراير اللي أنا هحطها ديت أو المفاتيح اللي أنا هحطها دي أتأكد إنها هتثبت يعني. طبعا أنا بثبتها برضو بسيليكون، يعني أنا شايفين أنا باخد شوية سيليكون كده من على جانب الطاووس اللي أنا شغال فيه كده جنب الشغلانة ديت، وهثبتهم في الشكل زي ما انتم شايفين دول، عشان يعني يبقوا علامة زي بالعلامات اللي أنا عملتها من الناحية التانية بالقلم الرصاص. دول علامتين عشان يعني يثبتوا الفخد اللي أنا هعمله بتاع الجانب إن شاء الله في المرحلة اللي جاية. طبعا هنا يا جماعة بيبقى فيه زيادات زي ما انتم شايفين كده على الأقدام، فأنا لازم أقطع الزيادات ديت وأخلي اللجمة اللي أنا عملتها دي أو الفخد اللي أنا عملته ده يكون مستوي السطح من بره يعني، تمام، ما يكونش فيه زيادات اللي هي الخفيفة اللي بتطلع معايا ديت، مش عايزها طبعا تكون موجودة دي. فأنا بقطع زي ما انتم شايفين. وعلى فكرة الأداة اللي أنا بقطع بيها ديت أنا يعني دي إيد فرشة قديمة، وأنا حطيت فيها شفرة حلاجة قصيتها بشكل معين عشان أضمن إن القص يكون حاد جدا وسلس معايا وما يعملش أي تشوهات في الشكل يعني.
طبعا بعد ما خلصت الشكل زي ما انتم شايفين ونشف، انا شايف النتائج لغاية هنا مبشرة ان شاء الله. اتمنى يعني ربنا يكرمنا وتكون النتائج تطلع لغاية ما نخلص الجانب تكون كويسة. بعد ما اللجمة اللي انا عملتها نشفت، هبدأ اشيل طبعا الجبس اللي انا عملته ده كله. طبعا الجبس ده انا لما عجنته يا جماعة اساسا من البداية كنت عاجنه عجين ضعيف، يعني كنت مخلي العجين اصلا طري جدا، عشان عارف ان انا بعد ما هخلص عايز اشيله. ولما اشيله ان شاء الله مش عايز يسيب اي اثر على الشكل اللي انا نحته. خدوا بالكم القطعة اللي انا بعمل عليها الجانب ديت دي قطعة منحوتة، مش مصبوبة، يعني اصلا العجين بتاعها ضعيف وهي جبس طبعا، فاي تأثير عليها ممكن يبوظ لي الشكل. فانا كنت عامل العجين اصلا ضعيف خالص، والحمد لله رب العالمين هو يعني اداني النتيجة المطلوبة منه خلاص، يعني انا مش محتاجه في حاجة. طبعا انا يا جماعة في الفترة الحالية بالفعل شغال على بقية الجالب، فأتمنى إن شاء الله يعني ربنا يكرمكم جميعا إن شاء الله. ما تنسوش تدعوا لي بالتوفيق، إن ربنا يكرمني وبقية الجانب يخلص على خير. وإلا طبعا هكون خسرت كل الشغل بتاع الجانب ده، بالإضافة لشغل النحت نفسه بتاع القطعة ديت، لأن طبعا مستحيل القطعة دي هتطلع في الآخر سليمة بعد الشغل ده كله. فأتمنى إن الجانب يطلع على خير يعني، والفكرة تنجح، ونقدر إن شاء الله بإذن الله نشتغل عليه ونطلع منه ونصب عليه قطع بورسلين يعني. فأتمنى إن شاء الله تدعوا لي إن ربنا بإذن الله يوفقنا في بقية الجانب ده بإذن الله. وبعد ما خلصنا وشلنا كل الجبس زي ما انتم شايفين، ببدأ أغسل السيليكون بالمية، يعني مية وفرشة، وببدأ أغسل السيليكون والشكل نفسه من أي بواقي من الجبس أو أي بواقي من الطينة، استعدادا طبعا للعمل على الجانب السيليكون أو بقية الجانب السيليكون. أتمنى إن شاء الله يا جماعة يكون الجزء ده من العمل يعني يفيد حد إن شاء الله. وأتمنى يكون الفيديو كان خفيف عليكم، وزي ما بطلب منكم كل مرة ما تنسوش تدعوا لي بالتوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.